غير العصير. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية أنا سعيد جدا بوجودي معاكم وبشكر أستاذ حسين ربنا يجزيه خير ويعلم حسناته. نحاول مع بعض كده، احنا كلنا لازم نتعلمه يعني وربنا يجعله في ذات الجميع. هنتكلم على الكون ديزيز وانا بعتبر ان هو يعني حاجه محتاجين ان احنا ناخدها من كي جي 1 عشان الالجوريزم مش يعني انا اعمله الجوريزم ولو كانسر مكتوب عليه يعمل كذا كله غالبا انفكتيف ومحدش بيمشي عليه. خلينا مع بعض كده نحاول نستوعب يعني ايه باراسايرويد كانسر فوسفور وبعد كده نشوف ايه اللي ممكن احنا نشوفه. كلمه رينال اوستيوديستروفي معناها ان انا عندي مشكله في البون في كرونيك كيدني ديزيز، عشان كده ابتدوا يغيروا اسمه واسمه كرونيك كيدني ديزيز مينرال بون ديسوردرز. بس كده مجعلصه. هو عباره عن سيستميك ديس اوردر، مش بس مشكله في البون، ده سيستميك ديس اوردر ولازم افكر في النقطه ديت ان ده سيستميك ما هواش لوكالايزد ديزيز. عباره عن ابنورماليتيز موجوده في الكالسيوم، الفوسفورس، الباراسايرويد، الفيتامين دي ميتابوليزم، وزي ما هنشوف بتؤثر على البون لايف. البون لايف ديلي لايف، مش قصدي ان البون لايف انه هيعيش هيتكسر، لا انا قصدي ديلي لايف. ذيس از ان اكتيف اورجان. البون بتاعنا عباره عن اكتيف اورجان. في عندي زي حركه دائمه، في زي الانتستين، زي الهارت، زي البرين، في حركه دائمه، والحركه الدائمه دي لازم انا استوعب ان البون، لو انا استوعبت ان البون دوت عباره عن اكتيف اورجان هيريحني كتير قوي في تعاملي مع البيشنت. الكرونيك كيدني ديزيز ومينرال اند بون ديس اوردرز هتؤثر على الكارديوفاسكولار ديزيز مورتاليتي، على الفراكشرز، وزي ما هنشوفوا الثلاثه دول مرتبطين مع بعض باللابوراتوري بالبون ديزيز بالفاسكولار كالسيفيكيشنز زي ما هنشوف. نفهم يعني ايه الاول كالسيوم. لو انا جيت قلت لك ادي جردل مليان البلد بتاع البيشنت بتاعك وظبط لي الكالسيوم بتاعه، هتعمل ايه؟ هتقيس الكالسيوم اللي في الجردل دوت وبعد كده تحط كالسيوم وتقيسه تاني تشوف وصل لكام وهكذا لغايه ما ينظبط. المسؤول عن القصه دي هو عباره عن الباراسايرويد جلاند. الباراسايرويد جلاند ديت هي اللي بتقيس فيها سنسورز، بتقيس الكالسيوم، شوف انا محتاج قد ايه، بتطلع لي كالسيوم بس مش من عندها، بتطلعه لي في سيركيوليشن وتشوف وصلنا لكام، محتاج لسه ولا كفايه، تيجي مزوده كالسيوم، محتاج تزود كالسيوم، وصلنا كفايه كده ونتوقف. طيب البادي بتاعنا الكالسيوم بتاعه 99% منه موجودين في البون في الديس والباقي موجودين في السيركيوليشن وموجودين في السي اس اف. طيب لو انا جيت بتجيب منين الكالسيوم دوت؟ الباراسايرويد جلاند قلنا ما عندهاش كالسيوم، بتجيبه منين؟ ثلاث خطوات. نمره واحد انها تروح على البون وتستلف منه شويه كالسيوم. التارجت بتاعي برضو النقطه ديت، النقطه الثانيه لازم احطها في ذهني وانا بفكر في البيشنت بتاعي. الباراسايرويد جلاند لا يهمها الا السيرم كالسيوم. ما يهمهاش البون يتكسر، المهم تحافظ على السيرم كالسيوم ان نورمال رينج. ليه؟ لان ده لايف ثريتنج كونديشن لو حصل معاه سيفير هايبوكالسيميا او سيفير هايبوكالسيميا. فاللي يهمها في القصه دي الباراسايرويد جلاند، السيرم كالسيوم، وات اللي يحصل بعد كده. يحصل بعد كده البون يتكسر ما يتكسرش مش قضيتها، قضيتي الحقيقيه هي السيرم كالسيوم. طب الصوره دي مش راحه؟ ها؟ الصوره دي تقصد بقى ايه؟ لا دي بتقيس الباراسايرويد جلاند، بتقيس كميه الكالسيوم بتوزن. ده السنسور ده، لا ده السنسور بتاع الباراسايرويد جلاند. ماشي؟ بعد كده هو ده السنسورز اللي هي لاك اوف كالسيوم، اداني اشاره للباراسايرويد جلاند في تحذير، في كالسيوم وطي، اجري هات لي الكالسيوم بتاعي. الباراسايرويد جلاند بتزوده عن طريق قلنا ان هي بتستلف لي كالسيوم من البون لحين ميسره، ولو الحين ميسره ديت ما جاتش ما يهمهاش، المهم ان هي السيرم كالسيوم. نمرة 2 بتروح على تزود لي الري ابسوربشن اوف كالسيوم من الرينال تيوبيولز. بتعمل ايه؟ بتحاول تقلل الاكسكريشن اوف كالسيوم ان ذا يورين. يبقى من واحد من البون ده المخزون السريع اللي فيه 99% من الكالسيوم اللي في يور بادي، اللي هو عباره عن 1.2 كيلو جرام. تقريبا الكالسيوم اللي احنا جمعناه 1.2 كيلو جرام. الكالسيوم بتاعنا قلنا بنجيبه من البون. من 2 بنروح للكدني نقول لها ارحمي شويه. في قاعده بتقول اللي يعوز البادي يحرم على اليورين. الكلام ده موجود في كل حاجه. يعني ايه؟ لو قلنا مثلا هايبوكاليميا، ما ينفعش يبقى عندي بيشنت عنده هايبوكاليميا
واليورين بوتاسيوم فيه اكتر من 40 مللي جرام بر ديسيليتر الا لو البيشنت ده عنده كونز ديزيز. ان في ديفكت عندي هو اللي عمل كده. ليه؟ لان الطبيعي ان الجسم محتاج بوتاسيوم، السير محتاجه ما يرموش في اليورين. نرجع لمرجوعنا بنقول ان ما ينفعش يبقى عندي هايبوكالسيميا والكدني تفرط في شويه كالسيوم، تقعد بقى تنقط شويه الكالسيوم دوت اكنها بتصطاد الكالسيوم من على شط اليورين. تمام؟ بنحاول نظبط الكالسيوم على قد ما نقدر، بنحاول ما نرميش كالسيوم في اليورين عن طريق الباراثايرويد جلاند. نمرة 3 والسلاح الثالث عندي انها بتعمل لي ري ابسوربشن اوف كالسيوم ان جي اي تي. عشان يحصل ري ابسوربشن اوف كالسيوم ان جي اي تي انا محتاج فيتامين دي. طب ما الفيتامين دي موجود في الاكل. اتحلت، انا مش محتاج الباراثايرويد جلاند، لا. الفيتامين دي اللي موجود في الاكل از انكتيفيتد. انا محتاج الاكتيف فيتامين دي عشان يحصل ري ابسوربشن، هيحصل ابسوربشن اوف كالسيوم ان ذا جي اي تي. يبقى وظيفه الباراثايرويد جلاند ان هي بتزود لي الابسوربشن اوف كالسيوم من الجي اي تي عن طريق ان هي تعمل لي اكتيفيشن للانكتيف فيتامين دي. اكنها بتصحيه من النوم بتقول له روح هات لي يا فيتامين دي، روح هات لي كالسيوم من الجي اي تي. اكنها بتصحيه من ايه؟ دي سليب. طيب البون كده النورمال بتاعنا هو عباره عن دي continuous activity. البون is a life organ. في عندي حاجه اسمها اوستيوبلاست، اوستيوبلاست ده بتكون لي بون، والاوستيوكلاست بتكسر لي البون. في عندي continuous formation and destruction، وطول ما الانسان نورمال، طول ما في بالانس، طول ما بيحصل في عندي good mineralization without extra mineralization. هو لو حصل uncontrolled mineralization البون دوت هيتحول الى حاجه مصمته، ولا هيكون عندنا في بون مارو، ولا عندنا نعرف نظبط منه الكالسيوم ولا اي حاجه. طيب الباثوجينيسيس للرينال اوستيوديستروفي هو عباره عن انكريز ان ذا كالسيوم، مشكله في الكالسيوم، مشكله في الفوسفات، مشكله في البون، مشكله في الجي اي تي والباراثايرويد جلاند. كل دول عباره عن رينال اوستيوديستروفي. الرينال فيلير بيحصل معاه في ديكريز رينال اكسكريشنز اوف فوسفات، ويبتدي الفوسفات يطلع. بيقل الفورميشن اوف اكتيف فيتامين دي، يبتدي يقل الكالسيوم، يبقى عندي ديكريز كالسيوم، ديكريز فوسفات، ويبتدي الباراثايرويد جلاند تطلع لي باراثايرويد ايه هرمون لنقل الكالسيوم له. وفي نفس الوقت الباراثايرويد اكسكريشنز بتقل، فعندي انكريز باراثايرويد هرمون، decrease calcium and decrease in the vitamin G وincrease in the phosphorus. بيبتدي يحصل الرينال اوستيوديستروفي عند الهرمون فلتريشن ريت اقل من 60. في ناس بتقول قبل كده كمان، ولكن يعني احنا بنقول ان هو يبتدي مع لما يبتدي يقل الهرمون فلتريشن ريت اقل من 60 بيبتدي يحصل معايا ويز انكريز الرينال بروجريشن ديزيز، بيبتدي يحصل مور ديستربنس في الرينال اوستيوديستروفي. وعند ستيج 5 سي كي دي البيشنت، معظم البيشنت عندي بيبقى عندهم لازم تلاقي عنده مشكله في الايه؟ البول. مشكلتي مش في البول بس، مشكلتي كمان في الكارديوفاسكولار ديزيز والاكسسيف كالسيفيكيشن اللي هو ممكن يحصل مع البيشنت بتاعنا. انا عندي الفوسفور والكالسيوم لما بيلاقوا بعض بيشبكوا في بعض، ممكن يحصل لهم ديبوزيشن، والكالسيوم لو زاد ممكن يحصل له ديبوزيشن في البادي. مش بس في السكين، ممكن يحصل في الهارت، ممكن يحصل في البرين، ممكن يحصل في اي حته في الايه؟ البادي. السينوزس ده سهل ولا؟ طيب الميجر فاكتورز اللي هتؤدي الى رينال اوستيوديستروفي قلنا اللي هي ديكريز ان ذا فيتامين اكتيف فيتامين دي، ديكريز ان ذا كالسيوم، وانكريز ان ذا فوسفات. وزي ما شايفين ده فيشس سيركل، ده بيزود ده بيزود ده بيزود ده. الايفكت بتاعي البيشنت يحس بيه بروكسيمال ويكنس، بون بيل، الكارفوسفاتيز يعلى، يبتدي يحصل بون ايروجنز في الايمجنج بتاعه. التريتمنت بتاعي هنعتمد على الدايت، هنعتمد على الفوسفيت بايندرز، على الكالسيترول، على الباراسايتكتمي زي ما هنشوفه دلوقتي.
الكلاسيفيكيشن سريع بتاعي انا ممكن اتكلم على تايبس اوف رينال بون ديزيز اللي هي هاي تيرن اوفر او لو تيرن اوفر او اميلويدوزيس او اوستيوبروز. هنتكلم يعني ايه هاي تيرن. هاي تيرن اوفر لما يكون عندي باراثايرويد هرمون موجود بكثره، البون لايف والاكتيفيتي دي بتزيد ولكن ضجيج بلا طحين، دوشه ولكن مفيش عندي بون مينراليزيشن. تمام؟ فيعني يا ريته كان مفيد هذا التيرن اوفر دوت مور هاي لدرجه ان هو ما عادش مفيد، فما عادش في عندي مينراليزيشن جود مينراليزيشن للبون. طيب ممكن يبتدي بقى يحصل وقتها اسوشيت بين يعني ايه؟ تمام؟ associated bone pain وانكريز ريسك اوف fractures. معظم ممكن نلاقي عندي ميكسد يورينيك بون ديزيز، ميكسنج ما بين الهاي بون تيرن اوفر والاوستيوماليشيا. الاوستيوماليشيا دوت يعني غالبا احنا بنربطه بالالومنيوم توكسيستي او بنربطه بالالومنيوم توكسيستي. الالومنيوم بمنتهى البساطه بيتواجد في حالتين اثنين من البيشنت بتاعنا، لو وحده الميه بتاعتنا زي دكتورنا ما قال مش معالجه كويس، او ان البيشنت بتاعنا انا بديله الومنيوم زي ما هنشوف ليه اديله الومنيوم. الادايناميك بون ديزيز بيبقى في عندي كاركترايزد باي دي لو اوستيوبلاستيك اكتيفيتي اند بون فورميشن ريتس، يبقى الدنيا ستاتيك، الدنيا وقفت. تمام؟ وغالبا زي ما هنشوف ده احنا اللي بنعمل الكلام ده. الكلام ده ممكن يكون موجود في 40% من الهيمودايلسيس بيشنت و50% من الدي دي بيشنت. بيكون نتيجه اكسس سبريشن اوف باراثايرويد جلاند. عشان كده نحفظ مع بعض ما ينفعش يبقى الباراثايرويد هرمون از نورمال ان ا بيشنت ويز انتستيشن ديزيز على الناس. البيشنت ده هو النورمال بي تي اتش از اب نورمال، معناه ان هو بيكون داخل البيشنت بتاعي فيه دايناميك بون ديزيز. عشان كده لازم تخلي الباراثايرويد هرمون ما بين 150 و 450. دكتور حسين كان ليه راي جميل ان انت ممكن مقبول بيه لغايه 750 بشرط ان البيشنت يكون بيتغير. لو انت خايف على البيشنت بتاعك ان هو يدخل في دايناميك بون ديزيز، مقبول ان انت تقبله بس بشرط ان انت فول اب. مش هيقول ولا انا هحكي. طيب المسلم بيشنت بتاعي ممكن يلاقي عندي ماسكل سكيليتال كومبلينز او عندي اكسترا سكيليتال كومبلينز. الماسكل سكيليتال ممكن يبقى السبيشنت بتاعه تجيله فراكشر، تندون رابشر. لسه في حاله من كام يوم جالها كونفالشنس على المكنه، حصل لها باي لاترال فراكشرز في التندون. تمام؟ يعني فيري فراجايل بون. ميتابوليك بون ديزيز ممكن نلاقي عندي ناس ماسل بين وويكنس مع اكسترا سكليتال از فيري دينجر. البيشنت بتاعي دوت ممكن يحصل معاه ديبوزيشن اوف كالسيوم في البلاد فيزلز وفي الهارت وفي السكين. والكارديوفاسكولار ديزيز ممكن تكون احنا عارفين ان هي اكونت فور اكثر من 50% من الجسم بتاعتي في الداياليسيس بيشنتس. والكوروني ارتري والفاسكولار كلاسيفيكيشنز بيحصلوا في البيشنت من اول سي بي دي. ممكن يحصل في عندي كالسيفيكيشن اللي هو في فوكال كالسيفيكيشن او ديفيوز كالسيفيكيشن. فوكال كالسيفيكيشنز دوت في صوره بريك او كده، والسيستميك او ديفيوز كالسيفيكيشن ممكن يحصل في الهارت، في البلاد فيزلز، والاقي عندي البيشنت بتاعي عندي وايت بلاد بريشر، الاقي البيشنت عندي ليفت فنتريكولار هارت فيلير. ممكن البيشنت ده الاقي معاه انكريزد افتر لود، وده منظر بتاع الديبوزيشن اوف كالسيوم ان دي فالف. في حكمه واحد اسمه بيرت شيرليه بيقول لك لو احنا عملنا اكس راي للبيشنت بتاعنا كلهم هنستغنى عن الانجيوجرام. ليه؟ شايفين المنظر اللي على الشمال بتاع الاكس راي دوت؟ شايفين بتاع الشمال؟ شايفين مرسوم البلاد فيسلز. انا هحتاج ليه اعمل بقى ايه انجيوجرام؟ وده الكلاسيفيكيشنز بتاعتي. ده الكالسيفلاكسس ده عباره عن ديبوزيشن. الولاد عاوز الصح شويه. مش محتاج تعمل انجيوجرام، ده عيل ضايع خالص. لا انا بتكلم ان احنا نبتدي ديت ده اكس راي بسيطه خالص، ولو هي اتشخصت معايا البيشنت ده معايا كالسيفلاكس المفروض ما نشوفش هذا الكلام. المفروض ده احنا المحاضره النهارده عشان ما نوصلش لكده. المفروض يا جماعه لو شفنا الكلام ده في الاشعاعات معناه ان مفيش طب اصلا. ومفيش طب دلوقتي اصبحت الصور ديت على مستوى العالم بتبقى موزيوم فوتوز.
يعني انت كنا بتتفرج على حاجه متحفيه زي الاهرامات والكلام ده. بس موجوده والله يا دكتور حسين. هو ده معناه ان السيرفس فيري بور. ده المنظر بتاع الكالسيوم فلاكسس. ده برضه كالسيوم فلاكسس وحواليها الهيدروجيكلاريس سلاش. ممكن يحصل فيه اميلودوز مع البيشنت بتاع الستيج اللي على دياليسيس بعد 10 سنين من الدياليسيس بيبتدي يحصل فيه ديبوزيشن اوف دي اميلويد بروتينز والبيشنت ده يجي لك بودي بينز وهايبرتنسن وبروم. انا بشخص ازاي؟ انا بشوف الباراسايرويد مهم بقى ان اظبط الباراسايرويدوبسي فور دي دايجنوزس اوف دي ديد الا لو انت بقى شايف ان يكون بيشنت معاه ادينويد ديزيز. طيب هعالج البيشنت بتاعي. التارجت بتاعي ان انا اخلي الباراسايرويد هرمون في الحدود المعقوله، قلنا من 150 ل 450 ان انا اخلي الكالسيوم في الحدود الطبيعيه واخلي الفوسفور في الحدود الطبيعيه. هلعب في القضيه دي ازاي؟ يعني انا هعملها ازاي دلوقتي؟ مهم جدا ان انا اعمل للبيشنت بتاعك دايتري فوسفورس ريستريكشن. انا بزعل بصراحه لما اقول للبيشنت بتاعي ما تاكلش لحمه، ما تاكلش بروتينات، ما تاكلش. في حاجات اكتر من اللحمه في الكونتيننج دي فوسفورس. زي ايه؟ زي الزبادي، زي البيبسي، زي اي حاجه كولا صمت زي ما بيقولوا. المسليات زي الايه؟ اللب والسوداني والكلام ده. كل الكلام ده الفوسفور فيه عالي. فانا اهتم بيه الاول وبعد كده لو فين ابتدي ادخل على الايه المنتجات الالبان وبعد كده ابتدي الجا الى اللي احنا عارفين ان المان نيوتريشن از ريسك فاكتورز فور مورتاليتي في البيشنت بتاعنا. فانا على قد ما اقدر لو ان انا اقدر اديله الفوسفور المسموح به في صوره بروتين احسن لي من ان هو ياكل ايه سوداني او ياكل زبادي او ياكل او يشرب بيبسي. طيب ممكن بقى ارجع ان انا ادي البيشنت بتاعي كالسيوم او نون كالسيوم فوسفيت بايندرز او ادي البيشنت بتاعي ايه الوات الفا او الكالسي مايميتكس وليتر اون ممكن الجا الى البارا سايدين. بالنسبه للكالسيوم الفوسفيت بايندرز بتاعي من ضمن الحاجات اللي هي الفوسفيت بايندرز اللي هي كالسيوم كونتيننج فوسفيت بايندرز الكالسيومات العاديه. علشان تبقى فوسفيت بايندر حقيقيه المفروض تتاخد وسط الاكل. في طريقه ظريفه ان انت تخلي البيشنت يضخها اثناء الاكل او عارفين الكالسيومات اللي هي الخضراء ديت يفضيها على الاكل بتاعنا ديت وربما تكون مور فوسفيت بايندر اكتر من ان انا اديها البيشنت الحاجات الغاليه. الكالسيومات ديت بتحلل كل حاجه ومالهاش طعم، البودره بتاعتها مالهاش طعم، يمكن الكبسوله الخضراء هي اللي سخيفه ولكن اللي هي البتاع دي زي اللي بتبقى بتشتغل معاها. طيب في عندنا فوسفيت بايندرز، في عندنا نون كالسيوم فوسفيت بايندرز، في عندنا دي بس مشكلتها ان هي هتبقى اكسبنسيف شويه. الالومنيوم كونتيننج فوسفيت بايندرز مشكلتها في الكونتيند الومنيوم. ال1 الفا بتاعنا دوت زي الفل وشغال على الريسبتورز بتاعت الباراسايرويد هرمون عشان تقلل الباراسايرويد سكريشنز، ولكن اياك ان انا اعمل لها اوفر انهبيشن والا هدخل البيشنت بتاعي الى الكالسترين. لو انت عندك البيشنت دوت عنده هايبر كالسيميا ومش عارف تتعالج يعني ايه ممكن انا اسف ممكن تلجا الى الكالسترين از رابيد سوليوشنز. في الكالسيوم مايميتكس دي عباره عن ايه؟ دي عباره عن برودكتس بتشتغل على الكالسيوم سنسور ريسبتورز اللي موجوده في الباراسايرويد جلاند. فما هياش كونتين كالسيوم، ما هياش كونتين ايه فيتامين اكتف فيتامين بس برضه مشكلتها ان هي تكون ايه اكسبنسيف. الباراسايدكتومي ده اللاست اوبشن في التيرشيري هايبر باراسايدزم اللي عندي الباراسايد جلاند عالي والكالسيوم عالي والفوسفيت عالي. ده سريع يعني الحاجات اللي احنا قلناها. الترانسبلانت بالتاكيد هو اللي هيساهم في حل المشكله. طب انا عايز نقول ايه معلقه كده من معلقه، عارفين يعني ايه معلقات؟ نعم. بس معلقه برضه يعني معلقه حديثه شويه يعني معلقات دكتور ايزي يعني. يقول لك كلمه في ودانك يا دكتور اسمع كلام عمك ايزي في مريض الكلى الكالسيوم والفوسفور اهتم بيهم ما تبقاش ليزي. عارف الحاجه خشوفه في ملايه بيضه ملفوفه على اسم العظام بدويها قال ايه؟ فاكراني بدويها. قعدت اعمل بايباس واكتب ايبوكوجيل لمريضتي لغايه ما لقيتني محتاس مع الالومنيوم توكسيستي. بايباس
والالومنيوم كونتنت اللي هي الجلوكوجين ده مثال هيؤدي الى الالومنيوم توكسيستي. اسمع كلامي ده انا شعري شايب ده هو مفيش. وفي مريض الكلى ياما عملت مصايب. مره كنت قاعد في العياده والكشف على ودنك بعد نص الليل. دخل عليا ابو مياده بطل رفع اثقال بيمشي على حبل المسافه. دفع كشف مستعجل مش عادي ومد ايده لقيت ورقه التحليل، لقيت التحليل الغده الجدرقيه اكتر من ال 300. قلت له استنى بره شويه. مش بغش. وده مستعجل. بسرعه فتحت على البيدوكي ده كرايتيريا، وبدل ما افتح على الرينال اوستيديستروفي فتحت صفحه الشيست اللي لخمتي عملت كاتاستروفي. وبدل ما اكتب 1 الفا كتبت ازمولاز وجالي البطل بعديها ماشي على عكاز. صوت الاسطوره بقى. كان عارف عمك ابو السلاطين كان ليه هيبه وبيلعب بالملايين لغايه ما جالي برجليه مسكينه. لقيت الباراثايرويد بين ال 300 وال 150. نسيت اكتب 1 الفا وكالسيمات في الروشته. رجليه بقت رجل كرسي واكلاها العته، وعظمه الحوض بقت 50,000 حته. لا نافع فيها شريحه ولا مسامير، لا مسامير ولا شريحه، والكل بعرف وبقت فضيحه. هقول لك على مين ولا مين يا سيدي يا ويل اللي يقع تحت ايدي. الحاج حب العزيز صعبان عليا. جاب التحليل الباراثايرويد هرمون ليا. قلت لها تحليلك 100 100. بصيت شفايفي ورفعت كتفي وكتبت 1 الفا ونوع كالسيوم جديد، وقلت لها يا ماما عظمك هيبقى حديد. اتصل بيا ابنها بتصرخ من عظمها. قلت له ده العمليات. ما بتمشيش على رجلها، زود الكالسيمات. بشيلها وبحطها، واجب عليك ده الجنه تحت اقدام الامهات. ويا عيني على اللي جرالك يا حب العزيز، اتاني عندها دايناميك بون ديزيز. رجليها بقت عود قصب ممصوص وايديها زعزوعه على خص بوس. كل ده من قرص والالفا مفحوص. جالي ابنها متحسر. امي مرميه في البيت، امي عظمها اتكسر. خلعت نظارتي ومن غير ما افكر قلت له ادفع الكشف في الكونتر. يا ابني اللي حصل قضاء وقدر، هتعترض على القضاء هتكفر؟